جيت من الجزائر، من الجزائر العاصمه. سي لا بروميير فوا اللي نجي لهنا للمغرب، شمال المغرب. عجبتني بزاف تطوان، عجبني بزاف الناس ديالها، رحبوا بينا. لاكوي لي تي مانيفيك، كلينا بيان، فيزيتيت شويه فاس وسي. عجبتني بزاف بزاف لا كولتور لي استوار تو سا، سي ترو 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 بيان. واني فرحانه وعجبني الحال وارواحو. نتوما ثاني مرحبا بكم عندنا. شنو الحاجات اللي عجبتك بزاف في المغرب، من ناحيه الماكله، من ناحيه الامبيونس؟ عجبني الظرافه تاعهم. الشعب بزاف ظريف، كيسمعوا بينا بلي حنا الجزائريين، يتهلاو فينا بزاف. كليت الطاجين تاعكم، كليت الدجاج البلدي في هذيك نسيت اسمها، واحد البلاصه في مكناس. دوك انا رايحه ناكل الحوت، راني هنا في المديق. ومرحبا بكم وعجبني الحال بزاف. انا جيت من مراكش هنايا باش ندوزو شي عطله زوينه. حيت كنسمعو فهمتي، حنا عندنا تما في مراكش حاره تنسمعو الرينكوس، شي حاجه واعره هكا زينه. لقينا البحر نقي، داكشي زوين، ناس ظريفين، الله يعمرها دار. جينا خلقنا هنايا والجو زوين والناس تاعنا ظريفين وكذا. المهم تنصحو كلشي يجي لهاد الرينكو هذا، اللهم بارك. كاينه سهره وداكشي، دوزو شي صيف الاخر داكشي ناض. دايزه العطلة زوينة الحمد لله. دايزينا هنايا في الرينكون وفي المضيق، كناكلو الحوت فوقتاش ما بغينا، واحد الحوت طري خارج من البحر. كنمشيو شويه لمارينا سبير، كنمشيو هنايا كنفوجو، واخا الدنيا عامرة هادشي اللي كيديرو، هادشي العطلة كدوز زوينة حين الدنيا عامرة. كنشوفو الناس وكلشي مفوج والحمد لله، واخا في العالم كاين اللي يكون الحرب وكلشي، الحمد لله الناس عايشين مزيانين وبعدا كيفوجو على راسهم وكيفرحو. كنمشيو للبحر، كنتبحروا. ايوا اللي يكون هنايا في الشمال في المضيق والرينكون اللي ما يتبحرش، كنتبحروا كنفوجوا شويه الا كاين شي باطو ولا شي حاجه ما دار ولا بيدالو، وكنلعبوا في الرمله وفي الماء. وصراحه كلشي فيها جميل، ملي كيشعلوا الضوء، الاضواء ديال الكورنيش والاضواء ديال الشوارع وديك الشيء، ما كتحس براسك في واحد العالم اخر صراحه. الله، هذه شهاده زعما كنعتزوا بها وفرحانين مع الوليدات. الحمد لله جينا مع العائله والاجواء مزيانه، وهنا كلشي الحمد لله فحال الخوت، يعني ما كاينش فرق بين هذا جا من الصحراء ولا هذا جا من الرباط ولا هذا جا من فاس. المهم المدينه كتحضن الجميع، فهمتي، واحد الجو اخوي في القهاوي، في ما مشيتي في البحر. المهم الامور مزيانه الحمد لله، فهمتي، وهذه المدينه كيعشقها الجميع صراحه. الله كيعشقها الجميع، وكما كنشوفوا هنا انت كتشوف تبارك الله والصلاة على النبي، شحال البشر، كلشي نشاط، كلشي فرحان. الاجواء كتكون مبهجه وزوينه بزاف، كيكونوا الناس وكيكونوا السهرات، والناس كتخرج مع لا فامي ديالها، كيحضوا بوقت زوين. الفايبس كيكون في الصيف كتكون زوينه بزاف، في الليل كيجيو الناس من جميع المدن اللي هنا. كندخلوا صراحه، انا جيت مع العائله ديالي، كنبقاو هنايا حتى لثلاثه الليل، عاد كندخلوا كنمشيو حدا البحر. صراحه مدينه زوينه عجبتني، وما سخيتش نمشي منها، ما كرهتش نولي نزورها.